ارواحي سيداتي نديرو دجاج محمر في ال four طري وطايب زبدة افضل من تاع المحلات. رافقته مع الروز والبطاطا المقليه، جا ما شاء الله. في اناء كبير راح نديرو ملعقة كبيرة من الثوم، ملعقتين من الزيت، وملعقه صغيرة من توابل الدجاج، وملعقه صغيرة من الفلفل الاسود، علبة ياغورت طبيعي، وملعقه صغيرة من الطماطم المصبره، وملعقه صغيرة من الزبدة، وملعقه صغيرة من الزعفران، ونضيفوا الملح ونخلطوا كامل المكونات. وراح نديرو للدجاج بعد ما نقيناه بالماء والملح والخل، راح نديرو هذيك الدغميره كامل وندخلوها تحت الجلد تاع الدجاجة، ونعمرو الدجاجة تاعنا بالروز. الروز كنت درته بالماء والملح وزعتره. هنا راني دخلتها على درجه حرارة 180، شعلت عليها غير من الفوق وخليتها تدور. كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله، ودات لي حوالي ساعتين او ساعتين ونصف. هنا البنات جا الصدر تاعها من الداخل جا طري ما شاء الله، وبنينه بنينه بنينه، صدقوني.